السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بصحة وعافيه. مرحبا بكم في قناتي Aya's Astuces. اليوم راح نديرو كيف كيف صابلي يجي يذوب في الفم. هذا الفيديو حبيت نبارطاجيه قبل العيد، mais مع الجري وكامل ما قدرتش. في récipient نديرو 250 غرام تاع زبده، نزيدو معاها كاس تاع sucre glace، كاس تاع زيت وزوج بيضات. والبنات اذا حابين هكا ندير لكم des vlogs ولا فيديوهات هكا طوال، قولوا لي en commentaire باه نولي ندير لكم. Voilà، ونكملوا نخلطوا كامل المكونات كيف كيف بال batteur كما راكم تشوفوا، حتى يولينا اللون كيما هكا ابيض. Voilà، من بعد نولي نزيدو الفرينة تدريجيا حتى تنطم لنا هذيك العجينة وتولينا طرية. دوك في اخر الفيديو راح تشوفوا كيفاه تجي. وبقاو خلطوا غير بالعقل هكا بيديكم حتى تنطم لكم هذيك العجينة وتولينا طرية. ونسيت ما قلت لكمش تاني، ديروا كيس تاع خميره تاع الحلويات ومغرف صغيرة تاع la vanille. وهنايا بعد ما لميت العجينة تاعي، شوفوا كيفاه تجي طرية. من بعد البنات شفتوا هذاك الورق تاع البوراك، حطيت ورقة من تحت وورقة فوق هذيك العجينة وقرصتها به ما يلصقش العجينة في القراص. Voilà، من بعد نجي ندير الطابع هذيك في العجينة تاعي ونحطهم في ال moule ونحطهم في الفرن على درجه حرارة 180 درجه حتى نشوفوهم بداو يحمرونا من تحت. وكي يحمرونا من تحت نطفيو عليهم ونخرجوهم من ال four ونرشوا عليهم من الفوق ال sucre glace. انايا هنايا لصقتهم بال confiture، وانتم تحبوا تلصقوهم بالشوكولا ولا بالكراميل، هذه الحاجة تعود عليكم نتوما. انا كي شغل درتو sablé traditionnel. Voilà، جا بزاف هايل. ان شاء الله تعجبكم la recette تاع نهار اليوم وتبارطاجيوها مع صحاباتكم وتخليو لي j'aime و commentaire وتخليو متابعه للقناة تاعي. سلام.